جزء من قلبي دفنته. يعني أسوأ حاجة في الدنيا الفراق. شوف الموت علينا حق، ولكن الفراق صعب أوي. حسبي الله على من حبيت وخان المحبة، حسبي الله على من امنت وخان الأمانة، حسبي الله على من رافقت وخان الصداقة، حسبي الله على من شفته بالخير وشافني بالسوء، حسبي الله على ناكر الجميل والمعروف، حسبي الله ونعم الوكيل على من أذى قلبي بدون سبب. سلام بنات، كي راكم دايرين؟ لاباس غاية؟ عيدكم مبروك، ولو مؤخرا retard، mais ماشي retard، حنا عيدنا عندنا شهر ولا فايت، حنا نتغافوا. عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير، ويدخل عليكم بالصحة والستر ولهنا، انتم وليداتكم وازواجكم وامهاتكم وعائلاتكم، وتقبلنا الله منا ومنكم الصلاة والصيام، وان شاء الله يا ربي التعب اللي فوتناه يكون اجر لينا. ما صورتش معاكم الحلويات، حبست لسبب ان عزوجتي الله يرحمها توفت ليلة 27 ليلة القدر، توفت عزوجتي الله يرحمها. ما كانش الخاطر تاع الحلويات وما كانش الخاطر على ايتها حاجة، ما يمكنش ندير فيديو، ما يمكنش ابدا ابدا ابدا، وخاصة قبل عزوجتي سبحان الله ماتت حماتي في اواخر شهر شعبان، اواخر شهر شعبان ماتت حماتي صغيرة في الثلاثينات، ربي يرحمها ويغفر لها ويجعلها ان شاء الله من اهل الجنة. عزوجتي مسكينه ما صبرتش، دارت AVC خفيفة، غير خفيفة دارتها، ولكن ذاك الحب اللي كان بينها وبين بنتها، عندها بنت وحده وعندها شاشره رجال، ولكن بنت وحده، ولكن الحب اللي كان ما بين عزوجتي وبنتها، يعني نبغوا اطفالنا وكاع نحبوهم، ولكن عزوجتي مع بنتها حاجة عظيمة، حاجة اخرى. كيف فلسطين مع الجزائر، ظالمه ولا مظلومة؟ ربي يرحمهم في زوج ويجعلهم من اهل الجنة ان شاء الله. انا كنت حاسه، اعوذ بالله من كلمة ان ربي يعلم الغيب، لا احد يعلم الغيب، ولكن انا كنت حاسه من قرب العيد، من قربت ليلة 27، قلت للزوج تاعي، قلت له شوف يا زوج، الى امك فوتت 27 وفوتت العيد، راه ربي يطولها في عمرها. انا هي حماتي، هي اللي كانت قايمة بامها في كلش، هي دير لها الكاطو، هي تعجن الكسرة وترسلها، هي قايمة بدور الشير والشيره. ربي حبهم وداهم وما خلاش امها موراها. الله يرحمها للزوج، ويرحم ميمتي ويرحم موتاكم جميعا، ويجعلهم من اهل الجنة. هذا فيديو صغير صغير بزاف، نطلع عليكم ونقول لكم عيدكم مبروك، نعاوده لكم وينعاد عليكم بالصحة والستر الى جميع الدول المسلمة، جميع الدول المسلمة، عرب او غير عرب، مسلمة. عيدكم مبروك وكل عام وانتم على خير، وربي يتقبل صيامكم واعمالكم. يلا البنات، يلا حبيباتي، السلام عليكم. جزء من قلبي دفنته، يعني أسوأ حاجة في الدنيا الفراق. شوف الموت علينا حق، ولكن الفراق صعب.